حيدر، حيدر، حيدر. حيدر، حيدر. حيدر. على والشباب، على والشباب، على والشباب، والشباب، الشعب، على محكيك والشباب، محكيك والشباب، محكيك والشباب. يلا صوفي. حبيت، حبيت، حبيت وحدة مقطوعة. شاركوا البث، شاركوا البث، شاركوا. وسطول ماكو شدة، وسطول ماكو شدة، والهضع بس ما تحط على الوجه، ما تحط على الوجه، ما تحط على الوجه. مثلا هم بلد برقص. صورة امي، جبت عقد الزواج، جبت صح الصدور، جبت الزواج، جبت صح الصدور، والعب عطش ما تحط على الوجه، العب حلو حلو حلو. حبيت، حبيت، حبيت وحدة وقمت افكر بالزواج وياها، هاي هاي الحلقة قلبي لعبة وتطلع ازواج. تدرين، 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 لو ما تدرين، تدرين ما تدرين، خايف عليك تودين، خايف عليك تودين، بحرق روحي يا معمل الشخاب، يا معمل الشخاب، يا معمل الشخاب، يا معمل الشخاب. بابا، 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 قتل ماما وماما تخربط، ماما تخربط. ماما المطالبة الحاسبة. هي. شفاف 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 شفاف، هاي اليوم والله لأن عسل ومصروف ورانا كسل والزين كلها محسن والعرب كلها محسن وحتى رجلي خدرانين من 7 الصبح أقوم حيدر، حيدر. مروان، مروان. مالتها مترين والكل لا نحبك، والكل لا نحبك، انتو حيل مضغوطين مني ويقولوا الحب شتاء. چی میگه؟ اول الاحمر. ايه، راح اسمعك شيء. حيدر، حيدر. فيكم موجودين راح على وقت. طبعا راح اسمعكم جديد ما مطروق ابد، فاضل الريفي. لا لا لا، بينا العاين رد مامش، بينا العاين رد مامش، بينا دولا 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 دولا، اهل البصرة تدور. بچه نمیدونم به خدا. كويس ولا لا؟ مثلا. يوم ترويها، يوم ترويها، يوم ترويها، هذا عمر عدل. يوم ترويها عمر عدل، يوم ترويها عمر عدل. شيوخ ولد شيوخ، دولا دولا دولا، شيوخ ولد شيوخ، دولا دولا دولا، شيوخ ولد شيوخ. حيدر، حيدر، حيدر. حيدر، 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 تعال تعال تعال، حيدر، حيدر. راح ينعصر النت ترى وراح ينقطع على فكرة. دقيقة بس حيدر، تعال. مروان يقول خلي يغني على جانب. ما يسمع، ما يسمع مروان، ما يسمع. وسنين محتار وين اللي يداويني حيدر. حتى الفرح. والله ما يسمع. عالوالة دنيا لا بتلعبي. يلا. ولا شيء وارجع. اكو كلب هنا حاشر، شنو الموضوع؟ حيدر، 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 بس دقيقة، بس دقيقة، حيدر، حيدر. يا ليلي يا ليلي يا ليلي. مروان يقول خليه يغني انا الهيبة ابو ناصر. شنو هو؟ مروان يقول خليه يغني انا الهيبة ابو ناصر. يا ليلي يا ليلي يا ليلي يا اي خليه يغني ليلي. انا الهيبة يقول. قالت لي دق الباب. سعید سلطان چطوری؟ ایسا خوبی؟ قلت لها جياني. قالت من يدق الباب الباب. الله عليك، الله عليك يا أبو. قلت لها جيتاني. قالت تفضل فوت لبس موديل تلقاني. الله. قالت تفضل فوت لبس موديل تلقاني. مروان انت فاضل الريفي راحت عليكم، الفنان الجديد والكبير مصطفى البصراوي. حامد. قالت تفضل فوت لبس موديل تلقاني. قدامي غرفة المكياج هي هناك تتلاني. الله. قدامي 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 غرفة المكياج. المكياج. تتلاني. اخ بوياي. وياي. اسمع وين راح ادخل بابا ابا مروان بس مو تضحك علي. دنيا لعبت لعبتها سويت لي مني. وين طفر؟ يداوي حتى الفرح ضيع حلوة. إيمان لا تنام الليل حتى بالحار حسباني من الناس عايز عباري. لا تنام حتى بالحار. أنا خاف الفن وعني، أنا خاف الفن، أنا الفن خربان. تحية حسام الرسام، وتحية لمحمد السام، وتحية صلاح البحر، وانتم الناس وحدة النبي يا ابوي علي جاسم احتسب الجد لا. راح للبصرة ونسانا، يا ريت الليلة معانا. شلع قلبي شلع قلبي شلع قلبي. يا عدايا يا عدايا يا عدايا. هيا هيا هيا. اعتزل مروان، اعتزل بعد. ايوه ايوه. مروان. مروان ضرب الفن. ضرب له بعده. مروان مروان الفن. آه. خربه خربه. هان خرب. خلص خلص مروان اعتزل. هان شيء اي شيء. احنا. يلا صورة، سوي لي صورة صورة صورة. دوب بحوالي دوبي الصبح رومانسي ورسا الشفانة رومانسي دوب بحوالي دوبي الصبح رومانسي. تحية خاصة للغربيه، احلى الاخبار. ايضا رجال الكوفي. رحنا تصيد يا حمود وصادت ام عيون السوق. تركيا. وصادت ام عيون السوق. صوتك يقطع. ما يمداره يجينا اخباره، صبخ ما يمداره. انتبه. يجينا اخباره، عيد ويا وانا يصبح جاره. يما ويا يما. يا أخي. ويا يما الاسماء كيتني، يما ويا يما انا اسمع كيتني، لحقتي حلم الحياة ولا بعد اغني، لحقتي حلم الحياة ولا بعد. يا يما. لك بهنا، لك بهنا، لك بهنا، يزرع عمري يشد عيوني. والله لك بهنا، لك بهنا، يسمع العيون ذاتي. اهلك بهنا، اهلك بهنا، يسمع عمري يشدموني. خير جاهز شلنا الهموم وعز يلا. طبعا اخوان، خليني اقول لكم شغله، والله العظيم حفلتنا هاي اقوى من حفلة محمد رمضان. شوف ايش قد الجمهور وياي. الجمهور الحضور. 3500. 3500. محمد رمضان 1500، اكثر منه والله. والله تسوون فرقه كلكم تنجحون بيها والله. ما ادري شنو، ولا اعجاب بالصفحه. مجانا، الدخول مجانا. الموجودين ان شاء الله باكر عندنا سفره راح نتونس بيها، وانتظروا ال vlog اللي راح نسويه بصفحة وطن الشعب. vlog اسمه. vlog ايه مغيطه راح نسوي طويل، فراح نصور لكم ان شاء الله باكر. اللي ما ضايف قناة بيت ابو الشعب على اليوتيوب يدخل يضيفها، وراح تنتظرون وتشوفون المقاطع. مروان ويانا. مروان هاشم ويانا، ومصطفى البصراوي، فاضل الريفي، كل الحضور، كل الموجودين، حتى فاتي ان شاء الله باكر ويانا راح تكون فاتي مفاجأة. قلنا لهم فاتي ما تقدر تطلع من كردستان، فراح نودي لكم الها لو قميص لو tracksuit تاخذونه تسوونه فزاعه وتخلونه بردي. ان شاء الله، ان شاء الله ما تنتظروني. حياهم الله، حياك الله حيدر. طبعا الفنان الكبير حيدر سيتاو يدخل الى المسرح، ادخل مرة ثانية. سيتاو، شنو جديدك؟ لقاء لقاء، خلينا نسوي وياك لقاء. ايه، شنو جديدك؟ والله ان شاء الله راح اشتغل سكتشات. زين، راح صوره حيدر سيتاو، هذا الفنان هسه اللي قاعد قدامك، شو يعني لك هذا؟ الله. إيه. الله، لازم اكون موقف. هذا الفنان هذا فاضل. من يقول لك الله، يعني كلام ما ينوصف. بس لو وقف لي اقوم ابوس الصورة مالته. زين، شنو محتواك حيدر؟ والله محتواي اخبار. شنو محتواك؟ اخبار. لان اذا اقدم محتوى بيها يتابعني والله، فهي صارت بالعكس. بالعكس. سووا اخبار يتابعونك، هدف لا يتابعك. زين حيدر سيساوي، راح احط لك صوره ثانيه، صوره مصطفى البصراوي، ايش يعني لك؟ الله الله، كيف هسه ما جاي يشوف امك بالك. بالنسبة يعني ويانا اخونا مصطفى البصراوي، تعرف احنا لازم هاي يسمونه live المشاهير. شو يعني لك حيدر سيساوي؟ حيدر سي حيدر سيساوي، حيدر سيتاو رقاصه. ايوه، هذا انت من تجيب لي اسم، جيب لي اسم والله معروف بالعراق، الناس تحترمه. حيدر سيتاو يعني يحترمه. والله العظيم يعني، بس كون تقصوه خل نشوف انه بيخصبني. زين مصطفى البصراوي، انت يعني انسان محبوب ودائما نشوف لك جديد انت والوالدة وهاي. بالنسبة لمحمد العيساوي، شو يعني لك؟ كذاب. كذاب. انقرار. كذاب بالعالم، اذا قعد يمي دقيقتين يدز لي MBR كذب، اقوم اكذب انا منه. تحياتي له محمد عيسى، انقص الصورة، مو اطلع بالنشر، دير بالك. إيه. زين بالنسبة لك بعد يعني هواي مشاهير احنا، تعرف احنا اليوم يعني انا اخاف احرجك. لا لا، ما ابي أحرج. ما ابي احرج. انا صريح كلش. كلش صريح؟ كلش، مو شو ما. يعني لك يعني ادري انك راح تخسر. يا تخسر. يا ولد. انت طبيعتك تخسر. لا، مو هو بابا، اكو بشر اوقف له باستعداد وكلها. إيه. زين حسين حسين لفتي. لا، انكسر شفته. ما انا ما اخاف اقول لك اسم انه ياخذونها عين. هذا. لحظه، اخوان، هذا فد واحد على الهواء ماشي. طبعا برنامجنا هذا جديد، تو كلش هسه اخترعناه، والله ما حد مسوي قبل، بس المشاهير. مصطفى، ايش يعني لك حسن؟ حلو، احب الولد. ورده الولد. انا لا جامل. ما جامل، امان الله. زين ترابي. احبه. وبعد ياهو خذكني ما اعرف انت. سجاد سلمان. سجاد سلمان. اخوي، اوقف له. لا لا لا. والزعل سجاد سلمان، هذا اخوي، اوقف له. من اجيب طاري سجاد سلمان، تحياتي له بغيابه. بس تقعد قمت تجامل. تعال حيدر سيتاو. لا لا لا. تعال حيدر سيتاو، ايش يعني لك سجاد سلمان؟ سجاد سلمان بالحقيقة يعني يكون صديقي، بس بالتواصل الاجتماعي انا مو على رأي. اها، زين ايش رايك بفاتي؟ امانه تقول الصدق. فاتي؟ امانه تقول الصدق. طبعا من قبل. الله الله. بس هو ببالي صار النفس مالي، ما غير اي حلالي، خلانا تطير بلا جنح، يمش حلو اشتي. لا، مو فاتي، مو اشتي. اقول لك زين، احنا راح نذكر مشاهير قدام البث المباشر، تقول بصراحة، قول انت شباب، هذا فاضل الريفي، ايش فيه؟ فاضل الريفي، ايش يعني لك مهند الرومي؟ مهند الرومي فنان كبير. نعم. واخوي الكبير. اي والله بالقران، تحياتي لمهند وتحياتي لابو شمس وتحياتي للنهروان كله. الله. تحية خاصة للنهروان، صفقة شباب. عباس يا. لا لا سامي. ها؟ عباس ابو الورد. عباس ابو الورد. عباس بلور استاذ. هذا يعني حيدر سيتاو، يعني انا راح اسالك سؤال، جاوبني بصراحة. لا لا. انا شاب بس انا صريح. كم جاي؟ حيدر سيتاو، انت الفترة الاخيرة اي واحد يعني يدعونه بلقاء يحكي عليك، ليش؟ حايط مصيص. هذا سولف، هذا سؤال، هذا سؤال. على مود يحطون الهاشتاج مالتي بالمقطع مالته ويصعد. صدق؟ الله، هاي قصفه اقوى من القصفه ذي، هاي قوية كلش. يعني الهاشتاج مال حيدر الترند الاول، مو؟ مليار و400 مليون. الله، يعني اقوى من إسرائيل؟ لا. طريبيل. طريبيل اقوى، تعترف. من اقوى منك بعد؟ بعد ما ادري، انا اللي ادري بهاشتاقي 1,400,000,000. يعني ماكو احد اقوى منك بعد انت وطريبيل؟ كل واحد وهاشتاقي. يعني انا بس بالنسبة لي اني يحطون هاشتاج على مود الفيديو. زين، ليش الفترة الاخيرة هاجموك لما حكيت على ماريا؟ هاجموني من حكيت على ماريا لان ما يقدرون يحجون عليها، لان اذا حكوا عليها بعد ما صعد وياهم بالبث. يعني قصدك يخافون منها؟ يخافون من عندها لان عندها رقم مليونين، يقولون لك احنا بنصعد وياها تجينا اضافات من وراها. تحياتنا لماريا. زين، الثانية، زين، بالنسبة لاشتي شنو علاقتك بها الفترة الاخيرة؟ اشكي قامت شلون مثل ما تقول تصعد بالبث، تطبق بان هي زينة وما تحب تصير مشاكل ببثها وهاي، وخلت العالم تكرهنا على ابو انا احكي على ماريا واتبلع عليها. زين، اكو مشاهير تحسهم يكرهونك، تدري بيهم يكرهونك بس يجاملونك، تقدر تذكر اساميهم؟ منو؟ هواي من بعض المشاهير. اذكر. لا، هواي من بعض المشاهير، لا مو انا من اذكر. يعني اذا تذكرهم كنت ترفعهم، ها؟ من تذكرهم الصعدي اكثر من الهاشتاج. صدق؟ والحسين. زين، شو تعني لك بنين الموسوي؟ صديقه وغاليه. صديقه الغالي مصطفى. بنونه تحياتي لها اخته وغاليه وعزيزه، والنباش يديح محمد رمضان ايش راح يخلصنا الحمد لله. لا تدري ليه؟ والتواصل الاجتماعي هسه احترق على بنين الموسوي لان كانت العالم تضحك عليه وكانت العالم تستهزئ فيها، والله وفقها وهذا توفيق لها. تستاهل بنين الموسوي طبعا، خيرتنا وتستاهل كل خير. طبعا ختام البرنامج، بس كافي صدق كافي جمهور كافي، روحوا لهلكم روحوا لهلكم. طبعا جمهورنا العزيز، متابعينا، متابعين حيدر سيتاو، متابعين مروان، متابعين فاتي، تحياتنا لكم. يلا يلا. طبعا حيدر سيتاو تربطنا به علاقة صار اكثر من سنة. حيدر سيتاو حلو، ولد يفتح بث مباشر يونس العالم، نسوي البث المباشر عبارة عن مسرح، اي مسرح مصغر، ويلم هاي العالم كلها بطاقات مجانية وببلاش، مسرح وببلاش. اي مصطفى، يعني انتم تخيلوا ان انتم اليوم حضرتوا احلى حفلة غنائية مسرحية كوميدية، كله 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 شلع غلع ببلاش. وين تلقونها؟ بس ببيت حيدر سيتاو. ارحموا مليون الملايين مع بيت ابو شعر نار نار، وان شاء الله ابو ناصر. لا، محمد العيساوي اخو صديق لنا. محمد العيساوي كذاب نصاب ابو دماغ، زين لا كذب والله كذب كذب. ما يشوف خليل، شوف. والله العظيم محمد العيساوي اللي يجي للبصره راشد راشد خسران والله العظيم. محمد العيساوي تعيط يعني صدق ضحكة الحلوة ابو السالفة ابو النكتة، موت عليك. فدوه فدوه العين مروان، مروان ما راح نعطيك مجال، نتكرر شوية لقاء من الظهر. بيت ابو سعد صار لكم ساعتين واقفين قاعد غير تسولفوش. طبعا المتحدث الرسمي شنو يعنون لك هاي الناس اللي ذكرناهم كلهم؟ بالنسبة لنا احنا بيت ابو سعد كلهم اخوان واصدقاء عندنا. كمل يلا. اول ما خلاها بحليجي وبعدين قاعد اسولف. بالنسبة للمشاهير يعني شنو يعنوا لكم وشنو انتم بالنسبة لهم؟ والله على راسنا من فوق، ونتشرف بمعرفتهم كل والجميع يسوي مشاركة. شباب الكل والجميع يسوي مشاركة، اللي بس لا موتكم وتموت، والله العظيم احلى برنامج على الهواء. وعلي يوم سماعه صغيرونك، حتى لو اورج اذا هذا انا راح ناخذ الاورج ماله، خليه يمنا ونتعلم كل شيء راح نسوي. ماكو اسكت اسكت. حبايب قلبي، من خلال هذا البث انا اوصل فكرة لكل المتابعين، والبث مالتنا راح ينتهي الوقت مالته من خلال القاعدين ومن خلال المتابعين الموجودين. فاتي اوقف، فاتي ترى صديقتي، فما اريد يعني ينشرون عليك تكون حبيبه حيدر سيتاو وجاي يسببوا لها مشاكل، لان البنية عندها اهل وعندها اقارب ببغداد وعندها اقارب بكل مكان. والله كذاب. والله كذاب، صار ساعتين يسولفون خاص، انا اشوف كذابين صابين ذولا. وشو ويانا؟ شردت شردت. متعجب ليك. وش ويانا؟ لما ينزع يوم الضيق. وش ويانا؟ لما ينزع يوم الواو. دخانه دخانه. شوي وتوخر. شوي وتوخر. وتوخر. شوي وتوخر. شوي وتوخر. انا الهيبة انا الهيبة انا الهيبة انا الهيبة. طبعا نطلب من كل واحد موجود يطب يكتب اغنية مروان هاشم انا الهيبة، راح تكون حيدر سيتاو بيها الشبع ضحك، اغنية على العالم مروان هاشم انا الهيبة. طبوا شوفوها، انصحكم تشوفوها وتعطونا رايكم بيها، سووا لنا tag لحيدر حتى يرد بيها بالاغنيه، ماشي؟ كل شخص يشوف الاغنية يسوي tag لحيدر سيتاو والبيت ابو شعر. انا الهيبة انا الهيبة انا الهيبة انا الكشخه انا الكشخه انا الهيبة انا الهيبة انا الكشخه انا الكشخه.